سنة 1876 تحديدا في شهر مارس تم اختراع التليفون، وقدرنا نتصل ببعض حتى لو بينا بلاد بعيدة. سنة 1971 تم اكتشاف الإيميل، وقدرنا نبعت لبعض رسائل إلكترونية. لحد ما وصلنا 2004 تم اكتشاف الفيسبوك، ودخلنا في عصر السوشيال ميديا وقدرنا نتواصل مع بعض ونشارك مع بعض حياتنا الشخصية. حلقة النهاردة حلقة خطيرة جدا محتاجينها ومحتاجين نعرف كل تفاصيلها. حلقة النهاردة عن الكوميونيكيشن. انتظروني بعد الانترو، ويلا حياة مع أيمن آدم. يا أهلا بيكم حلقة جديدة من يلا حياة مع أيمن آدم. حلقة النهاردة عن الكوميونيكيشن اللي احنا بنعمله كل يوم وبيسبب لنا مشاكل كتير وبيحل لنا مشاكل أكتر، ولكن الكوميونيكيشن ملهوش مهرب. دي عملية بنعملها كل يوم مع كل حد حوالينا، في الشغل، في البيت، في الشارع، على التليفون، على السوشيال ميديا. احنا بنتواصل مع حد، ممكن الحد ده يكون حد قريب قوي مننا او حد ما نعرفوش اصلا، ولكن الكوميونيكيشن هيستمر، والكوميونيكيشن ما فيهوش مهرب. مشكلتنا في الايام دي ان ناس كتيره بتتكلم عن الكوميونيكيشن، لكن للاسف ناس اكتر ما بتفهمش في الكوميونيكيشن، وكمان ما بتطبقش الكوميونيكيشن الصح. احنا النهارده جايين نتعرف على الكوميونيكيشن الصح، وكمان نحط حلول لمشاكل كتيره بتواجهها وانت بتعمل عمليه الكوميونيكيشن او بتتواصل مع الناس اللي حواليك. في اتنين من العلماء رياضيين كانوا حطوا نظريه للكوميونيكيشن او التواصل، اسمها الكوميونيكيشن سايكل او دايره التواصل. الاتنين دول كان اسمهم كلود شانون ووارن ويفر. افتكروا اسمين دول، كلود شانون ووارن ويفر. النظريه اللي اتكلم فيها كلود شانون ووارن ويفر بتتكون من 7 خطوات. ال7 خطوات دي بنمر بيها سواء قصدنا او ما قصدناش. احنا هنحاول النهارده في يلا حياة ان احنا نفسرها بحيث ان احنا نفهم الكوميونيكيشن بطريقة افضل، ونحسن من التواصل مع الناس اللي حوالينا بطريقة افضل. الجزء الاول او الخطوة الاولى او العنصر الاول في موضوع الكوميونيكيشن سايكل او دورة التواصل هو السندر. السندر هو المرسل، البني ادم اللي هو بيبتدي عملية التواصل. ده ممكن يكون اللي بيتصل على التليفون، لو انت بتتصل بحد فانت السندر. لو انت بتبعت ايميل لحد، لو انت ابتديت حديث او محادثة مع حد، او حتى لو انت على السوشيال ميديا وبتكتب لحد اونلاين فانت يعتبر السندر. فالسندر هو البني ادم اللي بيبتدي بياخد الخطوة الاولى وبياخد الخطوة المهمة في عملية المحادثة او في عملية التواصل او الكوميونيكيشن. العنصر الثاني في الكوميونيكيشن سايكل هو الانكودنج او التشفير، والتشفير ده اللي بيبقى مسؤول عنه العنصر الاولاني اللي هو السندر. التشفير ده ممكن يكون في الطريقه اللي انت بتقول فيها الكلام، ممكن تكون في الكلام نفسه، ممكن تكون في اللهجه بتاعتك اللي انت بتستعملها، ممكن تكون في الاكسنت بتاعتك، ممكن تكون في الكلام او الطريقه اللي انت بتكتب بيها الكلام لو هي رساله مكتوبه، او الطريقه اللي انت بتقول بيها الكلام ودي لو حاجه انت بتقولها او بتتكلم على التليفون مثلا. فلو انت بتستعمل تون عالي، اوكي، او لو انت بتتكلم مع حد فيس تو فيس او وجها لوجه وبتقرب منه، بتحاول ان انت تكون في نوع اكتر من الاصرار على الرساله، او ممكن تكون ان انت مثلا ان انت بتوجه رساله حاسمه فبالتالي بتستعمل تون معين، بتستعمل كلمات قويه، ودي بيبقى نوع من التشفير اللي بيبقى موجود في الرساله اللي انت بتوجهها للبني ادم اللي انت بتتواصل معاه. رقم 3 او العنصر الثالث هو الرساله نفسها، ودي زي ما احنا قلنا ممكن تكون رساله صوتيه، ممكن تكون رساله مكتوبه، ممكن الرساله تكون عباره عن الكلام اللي انت بتقوله على التليفون لو ما فيش تواصل وجها لوجه. العنصر رقم 4 هو الميديم او التشانل، وده الوسيله اللي انت بتستعملها ان انت توصل الرساله بتاعتك.
فلو احنا بنتكلم على السوشيال ميديا، الوسيله هتكون البلاتفورم اللي انت بتستعمله او المنصه السوشيال ميديا اللي انت بتستعملها او منصه التواصل الاجتماعي اللي انت بتستعملها، الفيسبوك، الانستجرام. لو انت بتتكلم على التليفون يبقى التليفون، لو انت بتتكلم على التلفزيون فهو التلفزيون اللي انت بتوصل عن طريقه رسالتك. اللي انا بعمله دلوقتي يبقى اليوتيوب هو الميديم او هو التشانل اللي انا بستعمله ان انا اوصل الرساله بتاعتك. وده طبعا بيأثر على جودة الرسالة وبيأثر على قد ايه انت هتوصل رسالتك للي انت عايز توصل له الرسالة. وهو العنصر رقم 5 وهو الريسيفر او المستقبل. المستقبل ده بيبقى البني ادم اللي على الطرف الثاني. لو انت بتكلم حد يبقى هو البني ادم اللي على الطرف الثاني. لو انت على التليفون مع حد يبقى البني ادم اللي معاك اللي انت بتتكلم معاه على الطرف الثاني. لو انت بتتواصل مع حد عن طريق ايميل فهو هو الشخص او البني ادم اللي انت بتبعت له الايميل. هو ده المستقبل. والمستقبل ده لازم تبقى انت واعي كويس باللي انت بتتواصل معاه. ايه الثقافة اللي هو جاي منها، ايه مستوى التعليم بتاعه، ايه مستوى فهمه، ايه مستوى تفسيره للرسالة اللي انت بتتواصل معاه، ايه اللهجة اللي انت بتستعملها عشان تقدر توصل للكلام ده. واللهجة دي او اللغة اللي انت بتستعملها هتوصل ازاي للمستقبل وهو هيترجمها او هيفهمها ازاي. فدي نقطة مهمة لازم نخلي بالنا منها وهنتكلم فيها اكتر في الحلقات الجاية وفي اخر الحلقة كمان. العنصر السادس هو موضوع الديكودينج او فك التشفير. لو انتوا فاكرين احنا قلنا العنصر الثاني هو الانكودينج او تشفير الرساله، وده بيكون عن طريق اللغه اللي انت بتستعملها، طريقه الكلام اللي انت بتكتبه او اللي انت بتقوله، او البادي لانجوج اللي انت بتوصل بها الرساله بتاعتك. لو انت لو انت مرئي او الشخص اللي انت بتتواصل معاه يقدر يشوفك ويقدر يشوف البادي لانجوج بتاعتك. فرقم 6 هو الديكودينج او فك التشفير ده. يا ترى الشخص اللي قدامك اللي هو الريسيفر اللي احنا قلنا عليه العنصر الخامس ازاي هيستقبل الانكودينج اللي انت عملته او التشفير اللي انت عملته، وازاي هيترجمه ويفك الشفرات او يفك اللهجة او يفك الكلام اللي انت اتكلمت فيه. كمان ازاي هيترجم البادي لانجوج بتاعتك. وده بيعتمد زي ما قلت على فهمك للشخص اللي قدامك. لو الشخص اللي قدامك ممكن بني ادم سنسيتيف او حساس وانت بتستعمل كلام قوي، ممكن الرساله توصل له ان دي رساله عنيفه او ان هو بيوصل له رساله تهديد، مع انك ممكن ما يكونش قصدك. ممكن انت قصدك بس ان انت توصل رساله حاسمه شويه، ولكن هو بسبب ان هو دي ثقافته وده احساسه الداخلي وترجمته للغه او اللهجه اللي انت تواصلت بيها معاه وصلت له الرساله بالطريقه دي. وعشان كده قلنا في الخطوه رقم 5 فهمك للريسيفر او المستقبل مهم جدا عشان توصل الرساله اللي انت عارف ان هي هتوصل له بالطريقه الصحيحه. فرقم 6 هي عنصر مهم جدا، وهي نقطة مهمة جدا في موضوع الكوميونيكيشن سايكل أو دورة الحياة بتاعة التواصل، وهو موضوع فك الشفرة وإزاي اللي قدامك هيترجم الكلام بتاعك. وطبعا كل ما زاد فهمك اللي قدامك وفهمك للثقافة بتاعته وفهمك لمشاعره وفهمك هو إزاي بيفكر، كل ما وصلت الرسالة اللي أنت عايز توصلها صح. رقم 7 ودي آخر مرحلة في الكوميونيكيشن، وهي نقطة خطيرة جدا بعد فك الشفرة، اللي هو موضوع النويز أو الدوشة. وهو بالظبط اللي ممكن يسبب أي مشاكل هتحصل بسبب التواصل ده. فده ممكن يكون النويز أو فعلا الدوشة اللي حواليك. لو أنت بتتكلم على التليفون وفي زيطة في الخلفية، فبالتالي الكلام اللي أنت عايز توصله مش هيوصل بالطريقة الصح، ممكن يوصل ناقص وممكن يوصل كلام غلط أنت أصلا ما تقصدوش. الدوشة دي ممكن تكون سرعة النت اللي انت بتتعامل، لو انت بتتعامل على السوشيال ميديا او على منصات التواصل الاجتماعي والنت بطيء، فبالتالي ده ممكن يعمل لك مشكلة ويمكن يعمل انتربشن او تقطع في الرسالة بتاعتك، وده ممكن يوصل رسالة غلط او اللي قدامك يفهمك بطريقة غلط. فالنويز دايما هو اي عنصر انت مش قادر تتحكم فيه وبيدخل في الرسالة وبيأثر بطريقة سلبية على التواصل او على الكوميونيكيشن اللي انت بتعمله مع الشخص اللي قدامك، سواء الكوميونيكيشن ده مرئي
سواء الكوميونيكيشن ده غير مرئي. العنصر ده ممكن يكون كمان عنصر نفسي، شيء نفسي مأثر عليك، فبالتالي مأثر على البادي لانجوج بتاعك، فبالتالي ممكن تبان ان انت عنيف وبتوصل رسائل عنيفة جدا، ولكن انت مش قصدك توصل الرسالة دي، ممكن يكون في حاجة نفسية مأثرة عليك، وممكن توصل رسالة غلط بسبب عنصر انت مش قادر تتحكم فيه. فنقطة النويز مهمة جدا، وعشان تحسن من التواصل بتاعك لازم دايما تكون متأكد ان كل العناصر دي في احسن حالاتها، تقلل من فكرة او من وجود عنصر النويز في الرسالة اللي انت بتوصلها. تحاول تتحكم في كل العناصر الخاصة بالكوميونيكيشن سايكل، تحاول تفهم الشخص اللي قدامك، تفهم ثقافته، تفهم اللغة بتاعته، تفهم مستوى تعليمه قبل ما توصل الرسالة بتاعتك. وده بطبيعي ان هو هيحسن من الرسالة بتاعتك، وبالتالي هيحسن من جودة التواصل، وهيحل لك مشاكل كتير، وكمان هيقلل من فرص ان تحصل مشاكل بسبب التواصل ده. كمان هيحسن من التواصل بتاعك، وهيبقى فيه مردود ايجابي ان شاء الله، وهو ده اللي احنا بندور عليه في الكوميونيكيشن سايكل، ان انت توصل رسالة صح، تتفهم صح، وبالتالي يبقى فيه مردود صح اللي احنا عايزينه من التواصل اللي احنا ابتديناه الاول. موضوع الكوميونيكيشن لسه فيه حاجات كتيرة هنتكلم فيها. هنتكلم في الفيربال كوميونيكيشن، هنتكلم في النون فيربال كوميونيكيشن والبادي لانجوج وازاي بتأثر على التواصل. كمان هنتكلم في الريتن فيربال، ازاي الايميلات وازاي التكست اللي احنا بنرسلها ممكن تحل لنا مشاكل كتيرة، ولكن في نفس الوقت ممكن تسبب لنا مشاكل اكتر. فتابعوني في الحلقات الجاية، هنكمل في موضوع الكوميونيكيشن او التواصل. لو في اي تعليقات او اي اسئلة حابين تسألوها على موضوع التواصل، وطبعا موضوع الكوميونيكيشن موضوع كبير وموضوع خطير وبيأثر على حياتنا اليوميا، فلو في اي اسئلة تواصلوا معايا على منصات التواصل الاجتماعي اللي هتلاقوها في الديسكريبشن. ما تنسيش تسيبوا تعليقاتكم او اي اسئلة في التعليقات تحت الفيديو. كمان ما تنساش تفعل الجرس عشان توصلك الفيديوهات الجديدة اول باول، واستناني في الحلقة الجديدة. يلا حياة، وايمن ادم.